السلام عليكم سيوات. عندكم معنا واحد الرحله باش نسامبل هذا الرصاص اللي مع طالعين نشوي. قلنا نهار مصاب يدوزو ربي على خير ما طيحش شتا. المهم هذه كندخلوا في وسط بلا جويكا، غنطلعوا كاين شي مناظر مزيانين، كاينه تما شويه كبيره كيف تفاعم شهر 9 شهر الاخر 5 كيشدوها حيتاش المهم باش ما تنوضش العافيه وداكشي كيشدوها باش الناس ما تشويش. كتكون الحراره ديك الساعه يعني في يوم الربيع الدنيا غزاله تما في الخريف عاود. ديما خرج نهار مزيان كنا نمشيو نشوفو نقوزو نهار مع العود تما. كندخلو هادي بلا جويكا كنكملوها كنبقاو طالعين في الجبل. هنايا كملنا بويبلو بلا جويكا. ها هي بلاكاد خرجنا منه وعامده طالعين صافيرا. الطريق على الخلا مزيونه. هذا التران اللي كيمشي ببربو يوز من الناس السكه ديالو. نزيدو نطلعو جديد نوريكم من فوق كيفاش كتظهر الدنيا. نوقف معكم دابا شويه عندك ندخل بشي حاجه. عندك نعمل ديك القضيه انا الكربه والخندق نو جاي مشات القلب.
كيما وريتكم حنايا دخلنا ملي تقدروا تباركيطونا مع هاد كونتينرز وتهودوا من ديك الدرجات كيظهروا شي درجات تهودوا من 8 نيشان. حنايا لا حنا دخلنا ديك الطريقه اللي وريتكم. بقينا ماشيين هايدا وقفنا طلب راجلي واللي طلب ديالي. جينا مع واحد صاحبتي ولا اول صراحه شويه البرد شوف يدي حتى العلو هنا كاينه برد. المهم ها مكرس هاد اللوح وهنايا كاينين الشوايات. هادي هنايا كاينين الشوايات. كاينه هادي كبيره طابله كبيره فيها شي 4 شوايات كتجي في الفحم ديالك. راه كيبان الرجال يشعلوا فحم هلعبوا في طالعه تما. كاين هنايا طوايطات ولكن ما كاين دابا مشدودين في الشتوى. ما عرفتش علاش شي مره كيفتحوهم شي مره كيشدوهم. ما عرفتش كيفاش عندهم توقيت. المهم ورا فاينه كاينه واحد المطعم ساعه نمشيو نوريكم. كتمشي هيدا بلاتي الرجال كيعيط على الترميله يشرموا لنا اللحم. جبنا كلشي مطحون مع الدلاوه. المهم هادي كتبان من هنايا الرصاص كامله ومبوليه برافا بحال الاسكان كيظهر كلشي من هنايا فوق حمندر. فينا اللي كاين واحد حمندر مزيون تما فوالا كيبانو بولوز ديالنا كامل القريات كاملين. كوكوسو هدود كيسخن العتيمات كيجري مسكين عندك. المهم هذه هي الناس اللي هنا في الجوايه ديالنا كاملين كيعرفوا هذا الموضوع. الناس اللي بعادين جديدو جاونا هنايا جاو يزورونا انا كنشاركو معاهم باش يعرفوا فين يجيو يدوروا. هاد الموضوع اسمه جا في طريق سان بيرادو الروزاس. عاد هي طلع على الجبل عاود ترجع تهود بولو اخر عنده بحال جهه اخرى. دابا هاد البحر هادو هادي باديه ديال الروساس والجهه اخرى كاين تما يانسها وسان بيرادو الروزاس. المهم انا نعطيكم نزوقوها نسيوات. هذه هي الطبيله ديالنا. خليلي جبنا معنا زعزع. الرجال كيشويو رفاينا. صحيت مبغيتش نجيب الشلاضه باش نكملوا هادشي بالتعديل. الريح بدا كيدينا كلشي طياح كيسان. المهم ملي نشويو نكملوا نشحروا اتاي ديك الساعه نصوروا لكم. يلا سلامة تهلاو. واللي بغى يجي هنايا هادي الساعه مخيره حتى في الشتوى ما كنجبروا فين نعطيو الراس. هدود باي باي. منظر رائع رائع رائع. صوت المهود هنايا والطيور والخضورة والغروب. طنبرات ليه كيبرقوا. هذيك فيغيراس. هذه امبوليارا.
هذه بالأجوية وهذه الروسنس. لا بويرتو ولا خراني بوجرم. Punta Falconera nella Qatar. كده من الطريق كيمشي غياب طلباتي على رجلهم زي ناس قمش على الجبل توصل فينا فوق. كان عنده فحشي معبد لما خاص فوقي. الرجل ديالنا ما سخاوش باقي في الشوايات تيخرج لي شي جني. يلا خليكم باي باي. منظر رائع رائع رائع. صوت المهود هنايا والطيور والخضورة والغروب. طنبلات ليه كيبرقوا. هذيك فيغيراس هذه امبوليورا. هذه بالأجوية وهذه الروسنس. لا بويرتو ولا خراني بوجرم. Punta Falconera nella Qatar. كده من الطريق كيمشي غياب طلباتي على رجلهم زي ناس قمش على الجبل توصل فينا فوق. كان عنده فحشي معبد لما خاص فوقي. الرجل ديالنا ما سخاوش باقي في الشوايات تيخرج لي شي جني.